هذه هي اسهل معسله ممكن ديروها لسهراتكم الرمضانية، بنينه معسله للقلب وتمتم توجدوها 30 دقيقة وانتم درتوها. ديروا حفظ الفيديو وروحوا نبداو نحضروها مع بعض. اول حاجة عندي كمية الكاوكاو نروح نرحيها في ال hachoir. هنا ديروا المكسرات اللي حبيتو، تحبوا لوز، تحبوا جوز، تحبوا كاوكاو، كيما حبيتو. نرحي الكاوكاو ديالي ومن بعد ندي منه زوج كيلات نحطهم في اناء، نضيف عليهم كيله الا ربع تاع sucre glace و la vanille، نخلطهم كامل هاد النواشف. ومن بعد نروح نضيف عليهم رشه تاع الملح ومبشور تاع الليمون. هنا هذا المبشور تاع الليمون كي ديروه حيخلي لكم واحد الريحة في الكاطو ديالكم هايلة هايلة. وباش الكاطو تاعي يقعد لي طري مهما طول نضيف عليه ملعقة صغيرة تاع la margarine. انا درت مارغرين ديما هي اللي حتمد لي هذيك الطراوه قلت لكم في الكاطو مهما طول. ندخل كامل المكونات مع بعضهم بيديا ونروح نلايم الخليط تاعي ببياض البيض. انا هاد الكمية دات لي حوالي زوج بياض البيض. الخليط تاعكم قلت لكم ما تخلوهش يابس وما تخلوهش جاري، خلوه moyen. بعد ما تكملوا تلايموه روحوا شكلوه كرات، تحبوا وزنوهم، تحبوا ديروا عينكم هي ميزانكم. ومن بعد زينوهم بحبيبات تاع اللوز، طيبوهم على 170 درجه. بعد ما يطيبوا عسلوهم مباشرة وبصحتكم.